السلام عليكم البنات، اليوم راح نديرو صابلي يجينا بزاف طري وهشيش ويذوب في الفم. تابعوا الوصفة للاخر. نحتاجو 250 غرام زبدة، نحتاجو الى زوج حبات بيض، نحتاجو ملعقة la vanille وكاس سكر وكاس زيت وكيس خميرة الحلويات. اللي تحب تضاعف الكمية تضاعف المكونات. هنا البنات نخلطوا المكونات كامل بال batteur مليح حتى تدخل هذيك الزبدة مع المكونات تاعنا. واذا شفتوا هذيك الزبدة مازال ما دخلتش تقدروا تخدموا باليد تاعكم هكا باش ما يجيش الصابلي تاعنا مثقب من الفوق، يجينا املس. هنا راني نضيف في الفرينة تدريجيا حتى نتحصل على عجينه ما نديروهاش يابسة بزاف، نديروها طرية قسمه تتلم، ونبداو نخدموا نبداو نطبعوا فيها هكا باش يجينا صابلي تاعنا طري. وهذا الشكل النهائي تاع الصابلي تاعي، زينته بالشوكولا، ذوبتها على حمام مائي وضفت لها القليل من الكاوكاو هكا باش يجي هذاك المنظر شباب من الفوق، وزدت درت في الطرف pistache مرحي. ان شاء الله تكون الوصفة نالت اعجابكم، ديروا لي abonner باش نزيد ندير لكم فيديوهات جدد.